محمد المبروكي، رئيس فرقه جمعية ازلي نايت ورا للثقافة والتنمية المستدامة. جينا لهنا للمعهد باش نحضروا في اخف سكاس او ايدي يناير او السنة الامازيغية مع الاخوان ديالنا الامازيغ. نتمنى سكواس امباركي جميع امازيغن ديت مازيغ تدبرانت مازيغ ولا سكواس المغاربة بخير. ونتمنى الجمعية غتزايد غردات شي نوس زيتا هلا دايت وراين باش نحضر هكذا يتمثل غير مازيغ ديال المعهد. ايوا دايا قلان والسلام عليكم. أزول خو مرة مزيغان إجن وسدام قران مرقا كيوم نهار إجن وسدام قران قان غادي معهد الملكي للثقافة الأمازيغية ديال الرباط. نص نهار باش نحتفل كيدوم نفحطاس ومي المرقا كيدوم قانغ مهم نش. معكم سهام تيليلا، رئيسة فرقة سهام تيليلا، جاتكم من منطقة الريف باش تمثل التراث ديالنا ديال اللي كيمثل مدينة الناظور في هذا المعهد الأمازيغي. مدام طامو الطبيلة، مصممة أزياء، رئيسة جمعية الخلالة موضة ثقافة وفنون. اليوم جينا نشاركوا إخواننا الأمازيغ بالسنة الأمازيغية 2975، وكنتمناو لهم كل عام وهما بألف خير والمغرب كله بألف خير. كانت الأجواء اليوم جد رائعة بحضور فرق أمازيغية ومعارض ديال الارتيزانة الأمازيغية، وكانت حتى الأكلات اللي عرضوا علينا بها اليوم كانت أمازيغية. وكانت كنتشرف اليوم بالحضور معايا مروة حنين، حتى هي كانت مرافقة ديالي باش نشاركوا الإخوان ديالنا الأمازيغ بهذه السنة الأمازيغية ونفرحوا معاهم في الاحتفالات ديالهم. مروة حنين اليوم جاية فرحانة ولابسة القفطان المغربي ياك باش تباركي الأمازيغ بالسنة الأمازيغية ديالهم ياك. قول لهم أسكاس أسكاس أمينو أمينو أسكاس مباركي أسكاس مباركي.